السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناتكم شيوات سهلة مع مريم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن حال وانتم كتشاهدوا. الفيديو ديال اليوم عبارة على كيك كما كتشوفوا. كيكه واش من كيكه يعني تنغيروا شويه من الكيك المعتاد اللي غيعشقها الكبير والصغير. صراحه كتجي رائعه. نتمنى انكم تجربوها للاعجاب ديالكم. ما نطولش عليكم، نخليكم مع طريقه تحضير هذا الكيك هذا اللي كيجي ساهل ماهل. وهنا على بركة الله غادي نبدا بالبسكوي. غادي ناخذ 200 غرام ديال البسكويت، تقدروا تاخذوا اي نوعيه كتحبوها. انا اختاريت هذا النوع هذا. المهم كنشدو كنكسرو بيدي كما غادي تلاحظوا الاطراف اللي يكونوا آه، شيئا ما صغيره، ما يكونوش صغار بزاف وما يكونوش كبار، لان مازال غادي ندير لهم واحد الصوص اللي غتكون سخونه باش ما يجيش معجن لينا هذاك البسكوي. غادي نستمر نكسر البسكوي ديالي كامل ونتلاقاو. هنا بعد ما هرست البسكوي كما كتلاحظوا كنخليوه شي شويه كبير. صافي هنا غادي ندوزو باش غادي نحضروا الصلصه. هنا في واحد الكاسرونه غادي نوضع 3 المعالق ديال السكر. تقدروا تنقصوا شويه السكر، ضيفوا غير 2 معالق. وغادي نضيف كذلك 2 معالق كبار ديال الكاكاو كما كتلاحظوا. غادي نضيف معاهم كاس ديال الماء كما كتشوفوا امامكم، يعني هاد الماء غير من الصنبور. غادي نوضع معلقه ديال الزبده تكون كبيره. صافي وغادي نوضع هادشي فوق البوطه حتى كيطبخ عندنا وكتقال عندنا شويه ديك لاصوص، يعني كتولي شويه ثقيله. صافي وكنطفيو عليها النار. غادي تلاحظوا معايا كيفاش غادي تولي عندنا هاد الصوص. هنا كنبقاو كنحركوا هذيك المكونات حتى كتنسجم مع بعضياتها وكتذوب هذيك الزبده كما كتلاحظوا. وصافي هنا غادي تبقى يعني كتطبخ هذيك الصوص. مجرد ما كنحسوا بها بدات شويه كتعقد فكنطفيو عليها النار. هنا راه بدات كتغلى كما كتشوفوا، اولا كتغلي عفوا. صافي غادي نخليها غير شي شويه تقل. غادي نطفي عليها النار وندوزو نكملوا الوصفه. كما كتشوفوا لاصوص ديالنا تقالت شي شويه، بدات كتعقد. صافي غادي نطفي النار وغندوز باش غادي نكبها مباشره على البسكوي اللي هرسنا من قبل وهي سخونه، باش هكا يعني كترطب لنا هذاك البسكوي شي شويه. وغندوز مباشره وهو سخون، يعني في نفس الوقت كنوضعو في المول اللي غادي نوضعو فيه الكيك ديالنا. هنا كنحرك هذاك البسكوي حتى كيتلبس مزيان بهذيك الصوص. تقدروا ديروا هذه العمليه في وسط الاطار اولا في وسط يعني المول اللي غتوضعوا فيه الكيكه، بلا ما تزيدوا عليكم يعني توسخوا الماعن. وهكا حتى ديك الصوص كتبقى لاصقه على المول. كناخذ واحد سباتولا وكنبدا كنبرك على داك البسكوي باش كياخذ ديك الطبقه الاولى ديال الكيكه، وكياخذ واحد لافورم اللي كتكون متساويه. هنايا استعنت بالملعقه لان البسكوي شويه قاصح، باش هكا يعني كنقرص عليه اولا يعني كنقاد ليه الوجه ديالو. صافي هنايا غادي نسرحو مزيان وغادي نبسط ليه داك الوجه وندوز باش نحضر معكم الطبقه الثانيه. بالنسبه للطبقه الثانيه هنا عندي نصف لتر ديال الحليب. غادي نوضع 2 معالق ديال السكر. وبالنسبه للسكر كيبقى على حسب الذوق، زيدوا او نقصوا على حسب الذوق ديالكم. هنا غادي نضيف واحد الساشي ديال الفاني، وغادي نضيف 2 معالق كبار ديال المايزينا. غادي نضيف كذلك ملعقه ديال الدقيق. صافي وغادي نحرك هادشي كامل نوضعو على النار. هنا غادي نضيف ملعقه صغيره ديال الزبده. صافي وغادي كما قلت لكم نحرك كلشي على النار حتى تعقد عندي الكريمه.
دائما مع التحريك المستمر كما كتلاحظوا باش ما تكتش عندنا هذوك الدقيق والنشا. كنحرك مزيان وكتذوب عندي هذيك الزبده حتى كنحصلوا على واحد الكريمه اللي كتكون عاقده، وندوز مباشره نكبها فوق البسكويت. وهنا صافي عقدات عندي الكريمه كما كتلاحظوا، مباشره غادي ندوز نكب على البسكويت كما سبق لي واشرت. صافي هنايا غادي نكبها ونحاول انني نقاد ليها حتى هي الوجه ديالها، نبسطها على داك البسكويت ونخليها حتى تبرد تماما يعني وتتماسك ليا. من بعد ندوز باش نحضر معكم الطبقه الثانيه اولا عفوا الطبقه الثالثه اللي هي سهله وبسيطه كذلك. هنا بعد ما كتاخد ليا ديك الكريمه درجه حراره المطبخ كندخلها للثلاجه تزيد تبرد مزيان وتشد في راسها. وبالنسبه للطبقه الثالثه غندوز باش نحضرها معكم. كنحتاج ليها نص كيس ديال الحليب. هنا غادي ناخد نص ساشي ديال يعني ديال الكريمه شونتيي، يعني نستعمل غير نص كيس ديال الحليب. هنا حاجتنا في واحد المقدار اللي يعني ما نخليش الكريمه تضيع. غادي تلاحظوا معايا يعني غير داكشي اللي غادي نحتاج في هذا الكيك هذا. غادي نطلعو مزيان. غادي نضيف هنايا ملعقه ونصف ديال السكر سنيده على حسب الذوق، وغادي نطلع الكريمه ديالي حتى كتجانس. هنا صافي الكريمه ديالي طلعت كما كتشوفوا. كنحصل على واحد المنقار بحال هذا الشكل هذا، كنعرفوا ان الكريمه ديالنا يعني طالعه مزيان. صافي هنايا غادي ندوز باش غادي نوضعها فوق الطبقه الثانيه ديال الكريمه اللي حضرنا من قبل. هنايا كنبسطها مزيان وكنحاول نقدها الوجه ديالها كما كتلاحظوا باش نحصلوا على واحد الطبقه اللي متساويه. وهنا بعد ما قديت لها الوجه كذلك غادي نوضعها في الثلاجه حتى تماسك لي هذيك الكريمه وتشد راسها حتى هي مزيان. وندوز باش غادي نحضر ليها الكلاصاج اللي غادي نوضعو من فوقها. هنا بالنسبه للمقطع ديال الكلاصاج فكنعتذر انه تمسح لي يعني ما عرفتش كيفاش ولكن ما لقيتوش. هنايا غادي نوضع الشوكولات من بعد ما كيذوب مزيان كنوضع معاه يعني تقريبا ربع كاس ديال الحليب ومعلقه صغيره ديال الزبده. صافي وكندوبهم يعني كما كتشوفوا وكنفرقوا فوق هذيك الكريمه من بعد ما كتكون بارده. والكلاصاج يعني كياخذ واحد شويه درجه حراره ديال المطبخ. كما كتلاحظوا انا راه بدا كيعقد عندي واحد شويه يعني مبقاش جاري بزاف. صافي وكندوز حتى هي باش يعني باش نخليها الطبقه حتى هي تبرد مزيان وتشد في راسها. هنا انا زربت عليها صراحه ما خليتهاش تشد في راسها مزيان وتبرد. يعني حاولت يعني نقطع معكم باش نصورها معكم. من بعد فاش بقات تلغد لي يعني وباتت صراحه شدت راسها مزيان وجات احسن بزاف على هكا. المهم هنايا غادي ناخد السكين وكنقطعها المربعات يعني بالحجم اللي بغيتو اولا بالشكل اللي بغيتو. صافي وكنزينها. التزيين كيبقى اختياري. تقدروا توضعوا شويه د الفرميسيل على كل مربع اولا تزوقوها يعني بالشوكولاته حبات الشوكولاته. يعني التزيين كيبقى اختياري وصراحه المذاق ديالها كيجي رائع. وشوفوا معايا يعني كيفاش كتجي الشكل ديالها من داخل كتجي رائعه لا في الشكل ولا في المذاق. نتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم وتعجبوا وليداتكم. ما تنساوش الا عجبكم الفيديو توصلوا لاكبر عدد من اللايكات وتخليوا لي تعليق ديالكم سواء كانت ايجابيه او سلبيه.
مرحبا باي تعليق ديالكم. هنايا غادي نصور معكم الشكل ديالها عن قرب. كما كتشوفوا الطبقات كيجيو باينين، البسكويت كيجي متماسك، يعني بقى لياش غير داك الكلاصاج اللي من الفوق فما خليتوش يشد راسو بزاف. نتوما خليوها وعطيوها الوقت انها تبرد وتشد راسها، ومع ذلك فراه كتجي رائعه بزاف. هذا هو الشكل ديالها عن قرب كما كتلاحظوا. هنا وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى الفيديو ديال اليوم من الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش من التعليق الزوينه، من اللايكات ديالكم. كنضرب لكم موعد الى فيديو جاي ان شاء الله في وصفه جديده.